موفقه. Donc ان شاء الله باذن الله اليوم غندوز لكم قميصات اللي تبارك الله ما شاء الله كيجي عليهم الطلب، قميصات واقفين ديال الدار. و puisque راكم عارفين دابا داخلين ان شاء الله على شعبان ورمضان، donc ضروري غتحتاجوا هاد القميص هادو اللي غنوريكم. Donc شوفوا معايا هاد الزاز البنات، هذا راه déjà داك النوبة راني وريتكم فيه deux couleurs. دابا راه تبارك الله دخلوا les couleurs ديالو وراه فيهم تبارك الله حتى les tailles. Donc شوفوا معايا هاد القميص هذا كيجي واقف بالمبرة د la soie وكيجي col، هانتوما كيما كيجي ال col طالع خلاص بزواق المعلم بالدولاره، وعاد عنده aussi في les manches كيجيو كميمات بالتبطين. Donc بالنسبة le prix هذا البنات كيبقى 750 درهم، وبالنسبة للبنات اللي باغينو بالجملة راه كاين متوفر. Donc voilà هادشي اللي كاين. بنات، درت لكم هاد la vidéo باش نقربكم من الديتاي ديال الخدمه. Alors شوفوا معايا الزواق ديال المعلم في الجناب، القميص مخدوم تبارك الله بثلاثة ديال السفايف بجوج ديال الالوان. وبالنسبة لل tissu راه المبره ديال la soie، ماشي المبره تاج ولا المبره العاديه، المبره ديال الحرير. ما شاء الله كتجي غزاله وكتموج. Alors voilà les couleurs غادي نخليهم لكم ان شاء الله. البنات، وندوزو la deuxième couleur. شوفوا معايا على زاز شحال كيحمق. هذا قميص واقف بالمبرة د la soie. شوفوا معايا راه كاين متوفر بالجمله. بالنسبة للبنات اللي غيبغيو يتقداوه بالجملة راه كاين متوفر. شوفوا معايا العرض تبارك الله ديال الكميمات ديالو، وعاد كيجيو ب la doublure. كبيدات، شوفوا معايا على زاز وعلى لون قيست لكم. شوفوا معايا على اللون ما شاء الله شحال كيحمق. البنات هادو طيروا بهم، surtout البنات اللي كيديروا الجملة طيروا بهذا الموديل، حيت تبارك الله ان شاء الله باذن الله غتخدموا به مزيان في هاد la période اللي جاية. شوفوا لي الخدمة ديالو راه كيجي ب la doublure في الكمام وخلاص مخدوم في المبره د la soie. نعاود نقول لكم باش ما تجيش وحده تقول لي اش من المبره، المبره ديال la soie. Toujours بنات في نفس le modèle. Donc شوفوا معايا هاد la couleur شحال طلعت حتى هي magnifique. شوفوا معايا خدمتها البنات، راه تلقاو هاد السليتات منوعين، كاين اللي خدمناهم هكذا بالدولاره، كاين اللي خدمناهم بالويتات. المهم كل موديل باش خدمناه، mais تبارك الله كلهم طالعين زوينين. Donc شوفوا معايا راه كيجيو حتى ب la doublure rappel للطريزه. Donc voilà les filles. بنات، ندوز لكم لهاد la couleur هادي. Donc حتى هي كتجي بالمبرة د la soie. شوفوا معايا كتجي خدمة ديالها كما قلت لكم، كاين اللي مخدوم بالدولارات، كاين اللي مخدوم داك الويتات. Donc كل موديل باش خدمناه لكم ما شاء الله موديل طالع تبارك الله كيحمق. شوفوا معايا كيجي ب la doublure في الكميمات، المبرة ديالو tellement نازله. Voilà انا نخلي لكم les numéros ديال الواتساب هنايا، اللي بغات تكوموندي que ce soit بالجملة ولا ب la pièce، نخلي لكم les numéros فين دوزو les commandes ديالكم. بنات، بالنسبة لهذا الموديل يلاه شاركت معكم، لا غنوريكم شوية détails ديال الخدمة. كيجي بالضفاير حتى لتحت. بالنسبة لل col كيبدا rond بحال col officier صغيور rond تيهبط V. بالنسبة للشمارات درناهم بنفس الثوب هانتوما، وراه كيجي بالمجدول ديالو. هادو راه خدمة ديال اليد. Voilà هانتوما بنات. Voilà بنات، هذا ثاني لون كيف ما شفتوا مع نفس الخديمه، حتى هو كيجي بالشمار والحزيم وخديمه كاملة باليد. Voilà. Voilà بنات، غادي نبقاو في نفس الموديل ديال les جابادور. كاين هاد ال gris هذا، خديمه ديال la machine، حتى هو مخدوم بالسفيفه على 4، بالعقيدات بلديين. هذا راه فيه coupe normale وفيه حتى la coupe مخزنيه. Voilà هذه هي la pièce الثانية اللي قلت لكم، coupe مخزنيه، حتى هذا كيجي في اللبسه غزال، راه نفس ال détail نفس كلشي، وراه كيجي cache-fesses. كاين حتى هاد les جابادور، غير هادو كيجيو ب les pantalons ديالهم. هذا le lin imprimé و les pantalons ديالهم كيجيو le lin simple en blanc. حتى هو راه فيه تبارك الله عقيدات وسفيفه بلديه، وفيه عقيدات حتى في الكتيفات. Voilà ها les manches ديالو. Du coup انا غنخلي لكم les photos ديالو ملبوسين. Amor mío, por favor, tú no te vas. Yo contaré a las horas. Voilà بنات، دابا غادي ندوزو للجليبات. كيطلبون عليهم الناس بزاف، surtout هادو اللي في علامة هكا شي حضره ولا المهم. تبارك الله المناسبات دابا راهم قربوا على حساب شعبان ورمضان. المهم كاين هاد الجلبه هادي بهاد المزيج الواعر ما بين ال gris وما بين ال jaune. فيها مهم كاملة في علامه، فيها طريسنات خديمه ديال المعلم باليد، فيها طريسنات خفافين، عقيدات بلديين صغيورين. Voilà انا غنخلي لكم حتى les mesures ديالها شحال غادي تلبس. أنا لا حبيبي وحبيبي إلي يا عصفورة بيضة لا بقى. غنبقاو في الجليبات اللي في علامة، غندوزو لتالي لون هاد ال vert d'eau هذا الغزال. Voilà هانتوما تشوفوا راه نفس الخدمة ديال الجلابه الاولى، غير بالنسبة la coupe راها coupe normale. هادو اللي خدمناهم coupe normale، الناس كيطلبونا بزاف على هاد la coupe. Du coup هادي فيها 28 في الرباس، كيف غتلبس médium حتى large. Voilà ها les détails ديالها، راه تبارك الله خدمتها فنه، هي تهضر على راسها. أجمل يوم في الكون أنا شفتك، الله عليهم أنا سهران، عيونك معايا حبيبتي يا نور العين. Voilà بنات، غنبقاو نيت في الجلبات deux pièces. كاينه هاد la couleur هادي en vert royal، انا غنخلي لكم la photo ديالها باينة مزيان. الخدمة ديالها حتى هي ديال المعلم في علامة، القميص التحتاني فيه طريسنات ومخدوم بالراندا على جوج شعرات. Voilà ها القميص التحتاني فيه طريسنات وفيه طريسنات حتى في ال col. Donc هانتوما كي كتشوفوا وخلاص عقيدة بلديين. غنكملوا في الجلبات اللي في علامة. كاين هذا الموديل هذا بقاو فيه juste 3 couleurs. هذه الخدمة ديال السوسدي بالسفيفه عقيدات، هادو تقدروا تصنفعوا حتى من القميص التحتاني، possible انه يتلبس بوحديته. انا غنخلي لكم الموديل ملبوس كيفاش كيجي. Et à chaque fois qu'ils m'appellent, ils me disent que je suis belle, toi jamais. Ils m'implorent et m'adorent, et pourtant moi je les ignore et tu le sais. يا سيدة عيني خبار، عيني خبار دخلوا معنا للدار. يا سيدة وسيدة سيدة وسيدة سيدة ساكن سيدة. Voilà بنات، غادي ندوزو للبيسات. كاينه هاد اللبيسه هادي perlée جاية ton sur ton، les manches ديالها جاية مخزانيين. Et voilà بالنسبة la taille ديالها راها تلبس من médium حتى ل X large. غير بالنخوة، غير بالنخوة، غير بالنخوة ويا غزالي، غير بالنخوة، غير بالنخوة، غير بالنخوة. Voilà بنات، غادي ندوزو للموديل الثاني ديال l'organza. هذه جاية doublée، الخدمة ديال المعلم، فيها la bande هنايا بال bleu ciel، فيها ثلاثة ديال العقيدات والسفيفه. هذه راها en promo à seulement 1800 درهم.